السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم قفيطنات كيف ما طلبتوا مني. بغيتوا قفيطنات شي حاجة ديال العيد او لا شهر رمضان، بما انه رمضان على الابواب. Alors جبت لكم البنات هاد القفيطنات اللي كيجيو في اللبسه جد راقيين، كيصلحوا المناسبات الخفيفة بحال هكا، الا عندك شي مناسبة في الدار تكون خفيفه، كيف ما كيصلحوا لشهر رمضان بالنسبة ملي كنبغيو نستقبلوا هكذا الضيوف ديالنا، وحتى الصباح ديال العيد كتلبسيه وشي حاجة هماويه وزويونه، والخدمة تبارك الله متقونه. انا غادي نوريكم القفيطنات و les couleurs ديالهم وحتى الاثمنه راه جد مناسبه. بالنسبة لاول موديل كيف ما كتشوفوا البنات، نحاول نبعد لكم باش تشوفوا الموديل. كيجي هكذا مفتيحات في الجناب. بالنسبة للطول راه كيتزاد وكيتنقص. Les tailles اللي دايرين فيهم les tailles standard، بالخدمة ديال المعلم كاينه au niveau ديال الصدر هنايا. الضفيره راه هي هابطة البنات حتى لتحت. كذلك ما نسيناش لكم هنايا الكتيفات والكميمات، والخدمة راه خدمة شي حاجة متقونه، ماشي هذاك الشيء السواقي. كنخدموا بالطريسنات، شي حاجة نقيقيه، طريسنات كنديروهم غير رقيقين. وبالنسبة لهذا الموديل البنات راه كتقدروا تلبسوه بالحزام وحتى بلا حزام، كيجي هكذا حتى قفيطين واقف. نوري لكم حتى واقف كيفاش كيجي. كيجيو في اللبسه غزالين وهماويين. وندوز لكم البنات la couleur الثانية. ورجعت لكم البنات مع ال deuxième modèle اللي هو هاد la couleur bleu jean، كتجي غزاله في اللبسه. شوفوا ليا la couleur راه كيف ما في الصورة تماما. هذه الخدمة ديالها شوية مختلفة على الاولى. شوفوا حتى هي البنات خدمة نص طوق، هابطة حتى القاع بالخدمة، هابطة بالضفيره، هابطة حتى القاع، راه ماشي مخدومة غير هنايا وهابطينها بالطرسان، لا راه مخدومة حتى القاع. بلاتي نوريكم الخدمة اللي كاينه هنايا لتحت. شوفوا الخدمة اللي خادمين بها، كنحاول نوضح لكم كلشي باش تشوفوا. بالنسبة للتراكز راه حتى هما خادمينهم الكميمات هكذا كيف ما قلت لكم البنات، كيتلبس هكذا واقف، كتقدروا تلبسوه واقف كيف ما كتقدروا ديروا له المجيديل ديالو. والبنات كيف ما قلت لكم هذا راه ال crêpe de soie ال premier choix، ما كنخدموش ب deuxième choix، ولا كانت شي حاجة deuxième choix راه كنقولها لكم، كيكون الثمن ديالها شوية نازل. وحتى هادو البنات راه دايرة لكم فيهم اثمنه جد مناسبة. في الاخر غادي نقول لكم الثمن. شوفوا مع المجيديل كيفاش كيجي. كما قلت لكم تقدروا تلبسوه بالمجيديل وبلا مجيديل. توب crêpe de soie. كنقول كيف ما قلت لكم البنات هاد القفيطنات اللي حاطه لكم اليوم كلهم crêpe de soie، ال crêpe premier choix، شي حاجة اللي مزيانه، ال qualité ديال اللي كنخدموا بها، خدمة المعلم او لا السفيفه، فهي بالصم الحر اللي ما كيتبدلش اللون ديالو، كتقدر تخليه عندك في البلاكار قداش ما بقى ما كيتبدلش اللون ديالو، ماشي بحال هذاك الشيء اللي كيكون في السوق دغيا كيتبدلوا اللون ديالو كيولي بحال شوية موسخ. راه غتكونوا كتلاحظوا الفرق. وبالنسبة للناس اللي كيتقداو من عندنا راه عارفين الخدمة ديالنا الحمد لله، وكيصبنوا ويعاودوا، ماشي بحال الخدمة السواقيه اللي غير كتصبن وكيبدا كلشي كيبدا كيتحل. فخدمه نقيقيه كيف ما قلت لكم. وندوز لكم البنات دابا الموديل الثاني. وندوز لكم البنات le rouge، le rouge qui bouge، le rouge اللي كيحمق بزاف الكليانات، حتى هو خدمنا لكم فيه هاد le modèle هذا البنات. راه ماشي داك الاحمر المشعشع، هذا دم الغزال، ماشي داك الاحمر اللي كيكون باهت اولا مشعشع. ما عرفتش واش la couleur كتبينو، واش الكاميرا مبينة مزيان ولا لا. المهم انا حاولت نقرب لكم. هذا اللون ديال دم الغزال، ماشي هذاك الاحمر المشعشع. شوفوا تا هو الخدمة كيفاش طلعات فيه، نبعد لكم باش تشوفوا. بالنسبة للافتحات هادو البنات كيف ما قلت لكم راه كلهم taille standard، واللي عندها شي taille كبيرة راه كنقدروا نخدموه ليها sur commande. ندير لكم المجيديل ديالو باش تشوفوه حتى بالمجيديل كيفاش كيجي. الصراحة قفيطنات انيقين هادو، لا خديتوهم ما تندموش عليهم، كتخليوهم في البلاكار ديالكم وقت ما كانت شي مناسبة هكذا خفيفه، شي حاجه، شي عيد، شي مناسبه، كتلقاوهم عندكم. وكيف ما قلت لكم البنات، ال crêpe de soie ال premier choix، تلفت كاع في الهضره. سمحوا لي البنات تعطلت عليكم في التصوير، مابقيتش نزلت لكم حتى شي حاجه. توفات ليا الخالة ديالي، فكنا مبرزطين وكانت حتى النفسية ماشي ديال التصوير، لهذا تنتعطل بزاف على les vidéos. راه الناس ديال الانستغرام راه حطيتها لهم في الانستغرام، عارفين اللي كاين. شكرا البنات اللي عزاوني اللي غادي يجيو من الانستغرام، شكرا البنات كاملين، شكرا البنات اللي سولوا فيا. وندوز لكم البنات لاخر لون في هذا الموديل، وحتى لا بغيتو نوجد لكم عاوتاني الوان وحده اخرى ان شاء الله راه نوجدها لكم. وندوزو اللون الاخر. ورجعت معكم مع هاد la couleur الغزاله. شوفوا لي هاد la couleur ال mauve، هذا موف مغلوق كيف ما كتشوفوه في الصوره. نقرب لكم باش تشوفوا la couleur على حقيقتها كيف ما كتشوفوه في الصوره. بالنسبة للخدمة راه نفس الخدمة هابطة حتى لنص طوق، والخدمة راه هابطة حتى القاع. ما نسيناش لكم التراكز كذلك. شوفوا ليا الكميمات، الضفيره راه قلت لكم هابطة حتى لتحت. الطول، بالنسبة للطول راه ممكن تموديفيوه، يا اما تنقصوا يا اما تزيدوا. ندير لكم المجيدين. كيف ما قلت لكم البنات الموديلات راه كلهم crêpe de soie. شوفوا ليا مع المجيدين كيفاش كيجي انيقين في اللبسه وحضاريين، تقدروا تلبسوهم مع les talons، مع بليغات، مع شما بغيتو تلبسوهم في رجليكم. وبالنسبة للثمن البنات ديال هاد الموديلات فهو 600 درهم. بالنسبة للتوصيل راه توصيل لجميع انحاء العالم، داخل المغرب وخارج المغرب، كنوصلوا لكم حتى للدار. المهم اللي خاصها شي حاجة ما عليها غير تواصل معنا على رقم ديال التليفون، راه غنكون déjà حطيته لكم اللي هو 06 81 76 59 80. ما عليكم غير تواصلوا معنا واختاروا اللون اللي عجبكم، واللي ما عندهاش، اللي ما لقاتش la taille ديالها فممكن تدفع sur commande. راه حنا كنديروا فصاله، خياطه، بيع. بالنسبة للناس ديال مراكش طبعا راه كاين حتى الكرا، ومرحبا بكم والف مرحبا. ان شاء. وقبل ما نسد la vidéo قلت ضروري نصور لكم هذا الموديل ديال الجوهرة اللي كيجي على شكل دراعيه. شوفوا كيفاش كيجي، حتى هادو كيجيو البنات غزالين في اللبسه، كيف ما كتقدروا تستغلوهم في بزاف المناسبات. بالنسبة للسفيفه راه خادمين بالسفيفه اميره دايرة على جوج المرات، والوسط ديالها راه كاينه الضفيره. بلاتي نوريكم هنايا باش تبان لكم الخدمة كيفاش مدايره. خدومه بالسفيفه اميره العريضة وبيناتهم الضفيره ديال الصم. شوفوا ليا جوهره، جوهره راه الباندا العريضة premier choix حتى هي البنات، وحتى هي البنات راه غنخليها لكم ب 600 درهم. حتى هما هادو البنات راه كنا خدمنا فيهم déjà، راه تباعوا لينا في المحل، ما لقيتش دابا كيفاش نصورهم لكم. هاد الموديل هو اللي لقيت قلت نصورو لكم، واللي بغاة راه كنخدموه حتى هو sur commande. ودابا نهي الفيديو ونقول لكم البنات بسلامه عليكم.